Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo sur votre chaîne Biologie TV. Donc, à la fin de la vidéo, on va continuer notre module physiologie des grandes fonctions. Dans la vidéo, on va parler de l'innervation du tube digestif. Vidéo اللي دازت هضرنا على التوب على السيستم ديجيستيف، عرفنا لي كومبارتيمون ديالو، عرفنا الميكانيزم ديال الاليمونطاسيون ولا لا ديجيسيون من ا جوسكا زد. دونك في هذا الفيديو غادي هضرنا يعني في الفيديو اللي داز هضرنا على ليشيل ماكروسكوبيك، دابا نهضروا على ليشيل ميكروسكوبيك، يعني غادي نشوفوا توب ديجيستيف، غادي نديروا واحد لا كوب لهاد لو توب ديجيستيف وغادي نشوفوه في الميكروسكوب. دونك خصك تعرف بان لا باروا ديال لو توب ديجيستيف من لوزوفاج حتى لو غرو انتستان ولا اللي كيتسمى لو كولون قلنا هذيك الخطره، عندهم لا ميم ستركتور. كنتمنى بلي القضيه واضحه. دابا كيف ما قلنا غادي نهضروا على لينيرفاسيون ديال هاد لو توب ديجيستيف. علاش كيقول لك بلي المعده ولا الكرش عندها دماغ بوحدو ولا راه دماغ بوحدو؟ احنا نشوفوا ان شاء الله هادشي كامل. دونك انا شديت كيف ما قلنا بلي ان لوزوفاج وليستوما والانتستان غريل والكو انتستان عندهم لا ميم باروا. دونك انا ندير كوبور لا اما في لوزوفاج اما ليستوما نلقى نفس لا باروا. دونك انا غندير واحد لا كوب او نيفو ديال ليستوما، يعني انه مثلا ليستوما هكا، يعني بيان سور خلاط هو كوبي سو فورم ديال جي. انا غادي ندير واحد لا كوب هكا، يعني غادي نقطعو غادي نحلو بحال هكا باش غادي تبان لي لا باروا ديالو. هي هادشي اللي درت، يعني انه هاد لا بارتي من الداخل كتسمى لا لوميير انتستينال الا هضرنا على الانتستان، ولا في ليستوما فين كيكون سوب غاستريك، وهذه هي لا باروا اكستيريور ولا لا سيرفاس ديال هاد لو توب. دونك هادشي اللي رسمت انا هنايا كيف ما كتلاحظوا، هذه هي بارتي وحده من هاد لو توب ديجيستيف، يعني انه بامكاني نرسم هذه من التحت باش يعطينا توب ديجيستيف كومبلي، يعني من الفوق لتحت، غير هذه تكون معكوسه هنا فين كاينه لا لوميير انتستينال. دونك كنلاحظوا بلي ان في هاد لو توب ديجيستيف كاينين 4 ديال لي بارتي اسونسييل اللي هما لا سيروز. الا هضرنا من الخارج يعني توب ديجيستيف من برا حتى لداخل في اتجاه لا لوميير يعني لداخل، فغادي نبداو بلا بارتي اللي كتسمى السيروز. السيروز قلنا هي اللي كتكون في لا سيرفاس. من بعد كندوزو واحد لا بارتي فيها دي موسكل، كاين موسكل لونجيتودينال وكاينين دي موسكل سيركولير. فهاد لا بارتي اللي فيها هاد لي دو تيب بواحد الكثافه عاليه، وكنأكد على كثافه عاليه، كتسمى لا موسكولوز، يعني جايه من اسم موسكل موسكولوز. من تحت منها كاينه واحد لا بارتي اللي فين كيكونوا عاده لي غلوند كتسمى لا سوميكوز. تسمات سوميكوز حيت كاينه من تحت لا ميكوز. لا ميكوز كيف ما كتشوفوا حتى هي فيها واحد شويه د الموسكل، وهي اللي كتكون في اتجاه لا لوميير، يعني في اتجاه الداخل ديال هاد لو توب ديجيستيف. دونك غادي نهضروا على هاد لينيرفاسيون اللي هو مسؤول عليها واحد السيستم سميتو اللي كيكونوا دو تيب ديال لي سيستم، كاين لي انترانسيك وكاين لي اكسترانسيك. انترانسيك عنده علاقه بالانتيريور ديال التوب ديجيستيف، وغادي نهضروا على ما يسمى بليكسوس. كاينين دو تيب بليكسوس، وكاين كذلك اللي هو اكسترانسيك عنده علاقه مع السيستم نيرفو فيجيتاتيف، اللي كنلقاو سيستم سامباتيك وسيستم باراسامباتيك. هادشي كله غادي نهضروا عليه بالتفاصيل ديالو. المهم غادي نهضروا على ما يفيد ماشي بالتفاصيل، بطبيعه الحال بغيتي التفاصيل جوجل يا اخي. دونك نحاول ندير خلاصه، نحاول نسرع لكم في هادشي باش حيت داكشي في شكل وزوين متخافش. دونك كيف ما قلنا نرجعوا للشيما ديالنا، كاين قلنا جوج ديال لي تيب ديال لي زينيرفاسيون. كاين لي انترانسيك يعني à l'intérieur ديال لو توب ديجيستيف، وكاين اكسترانسيك à l'extérieur du tube digestif. عندها علاقه مع التوب ديجيستيف ولكن عندها ليزون خلال دي سينابس، يعني علاقه مع السيستم فيجيتاتيف، سيستم نيرفو فيجيتاتيف. دونك
هاد البليكسوس شنو هما واحد المجموعه ديال لي نيورون لي نيورون داروا لنا واحد لي كوميونيتي او داروا لنا واحد الغيزو وهو اللي سميناه بليكسوس. يعني انه مجموعه من البليكسوس هو مجموعه من لي نيورون اللي كيديروا واحد كومونيكاسيون ما بيناتهم وداروا ان غيزو. دونك هذا هو بليكسوس. دونك اون ديستانغ دو تيب ديال بليكسوس على حسب لومبلاسمون ديالو فاش من بارتي جا في التوب ديجيستيف. فإلا لقينا بليكسوس في وسط الميسكولوز كنهضروا على بليكسوس ميونتيريك. إلا لقينا بليكسوس في وسط لا سوميكوز دونك السميه ما كتبدلش كتبقى لنا بليكسوس سوميكو. هاد الميونتيريك والسوميكو عندهم سميه واحده اخرى على حسب السميه ديال العالم اللي اكتشفهم ولا العالم كل واحد اكتشفهم عالم في شكل. فالبليكسوس ميونتيريك اللي هضرنا كاين في الميسكولوز اكتشفوا مسيو اورباش. يعني كنقولوا ان هاد البليكسوس دورباش. وبالنسبه للبليكسوس سوميكو اكتشفوا ميسنر. يعني بليكسوس كيتسمى كذلك بليكسوس دو ميسنر. اوكي هذه اللي هنايا اون غلاند اللي كانت مسؤوله على سيكريسيون كاينه في السوميكوز قلتها لكم كنظن. دونك ها حنا لينيرفاسيون انترانسيك قلنا كاين البليكسوس ميونتيريك والبليكسوس سوميكو من تحت كاين في البلاصه ديال لا ميوكوز ديال السوميكوز. دونك هاد البليكسوس ميونتيريك مسؤولنا على لا كونتراكسيون و لو ريلاشمون ديال لو ميسكولوز. يعني هاد لي موسكل لونجيتودينال و سيركولير ديال الميسكولوز هاد البليكسوس ميونتيريك اللي مسؤول على لا كونتراكسيون و لو ريلاشمون ديالهم على حسب الاحساس ديالك على حساس حيت راه كيما قلنا انه علاش مثلا ما كيبقاش فيك الجوع ملي كتعصب ولا كتبقى تحرقك كرشك. يعني عنده بزاف العلاقه مع لي سونساسيون لي سونتيمون ديال الواحد. هادشي علاش نهضروا من بعد على داك السيستيم نيرفو اكسترانسيك ولا لينيرفاسيون اكسترانسيك اللي عندها علاقه مع لي سيستيم سامباثيك و بارا سامباثيك. المهم دونك قلنا بليكسوس ميونتيريك مسؤولنا على لا كونتراكسيون لو ريلاشمون ميسكولوز. اوكي باين ميونتيريك عنده علاقه مع ميسكولوز. بينما السوميكو رجعوا البلاصه ديال السوميكوز قلنا كاينين هنا دي غلاند. دونك هاد البليكسوس سوميكو مسؤولنا على لي سيكريسيون فيت بار لو تيوب ديجيستيف. يعني ان هاد البليكسوس عنده علاقه مع هاد لي غلاند باش كيقادنا الافرازات او لا هي مسؤول. اما اللي كيقاد هو السيستيم باراسامباثيك و سامباثيك. اوكي من بعد نهضروا علاش. يعني انه مسؤول على لا سيكريسيون هرمونال سيكريسيون ديال اتش سي ال سيكريسيون كاع لي سيكريسيون يعني اللي كيديروا هاد لي غلاند ديال لو تيوب ديجيستيف. دابا كنظن هضرنا على كلشي في لينيرفاسيون انترانسيك. دونك داكشي هو هذاك. دابا ندوزو لينيرفاسيون اكسترانسيك. دونك قلنا هاد الاكسترانسيك كيتكون من جوج ديال لي سيستيم كاين سامباثيك و باراسامباثيك. سامباثيك عنده واحد السميه واحده اخرى اللي كيتسمى اورتوسامباثيك يعني نفس الحاجه. دونك هاد الباراسامباثيك مسؤولنا على لاكتيفاسيون او لا انه اكتيفاتور نقولوا انه اكتيفاتور او لا اكسيتاتور. كذلك نقدر نقولوا ستيمولاتور سيمولاتور يعني انه واحد لي فونكسيون اللي غنهضروا عليهم من بعد غادي اكتيفيهم يعني غادي تزادوا في هاد لي فونكسيون. فإلا هضرنا على مثلا المهم غنشوفوا هادشي يعني لا سيكريسيون مثلا هو راه كيزيدنا في لا سيكريسيون. بينما سامباثيك فهو انيبيتور يعني انه كينقصنا ديما من هاد لي فونكسيون اللي غنهضر عليهم من بعد اللي مسؤول عليهم هاد لي سيستيم. دونك هذا قلنا اكتيفاتور
او لا اكسيتاتور سيميلاتور، نفس السميات نفس الحاجه كتعني، يعني انه كيحفز لنا الانتاج ديال شي حاجه. انيبيتور كي انيبي، هذه مفهومه. دونك هاد الحاجات شنو هما؟ اول حاجه خصك تعرف بلي ان هاد الانيرفاسيون اكسترانسيك كتكون لنا سينابس مع لينيرفاسيون انترانسيك، يعني انها كتكون سينابس مع البليكسوس سوميكو و سينابس مع البليكسوس ميونتيريك، لانه هذا كيجي امر من السيستيم نيرفو فيجيتاتيف وهادو كيطبقوا، كيوصلوا واحد السينيال هادو هي كيطبقوا. هادشي علاش قلت لكم ان هادو غير ماشي هما اللي مسؤولين، ما عرفت كنشرح لكم، يعني انه حتى كيجيهم سينيال من هنايا عاد هادو هي كينفذوا. دونك غنشوفوا هاد لي فونكسيون اللي مسؤول عليهم سيستيم سامباتيك و باراسامباتيك. نحاول نسالي هاد، واخا الفيديو يكون طويل شويه يعني نحاول نسالي في هاد النهار باش ما نزيدوش نطولوا في الهضره. دونك هاد لي فونكسيون كاينين ثلاثه لي فونكسيون برينسيبال اللي مسؤول عليهم لي دو سيستيم، غير كيما قلنا واحد كي اوغمونتي وواحد كي انيبي. دونك هاد لي فونكسيون هما عندها علاقه كيف ما قلنا مع هادو، مع هاد لي بليكسوس. الاول هو لا موتيليتي غاستريك. شنو كتعني؟ انه كي اوغمونتي لي موفمون بيريستالتيك. شنو هما هاد لي موفمون بيريستالتيك؟ هما لي كونتراكسيون ميسكولير، يعني ما عرفتش نكتبها لكم كامله. موتيليتي غاستريك دونك il augmente la ou les mouvements les mouvements péristaltiques. نديرو بين قوسين est égal contraction musculaire ولا du muscle ولا دي muscles، حيت كنهضروا على لي muscles ديال الميسكولوس و ديال الميكوز. المهم هذه الاولى. الفونكسيون الثانيه عندها علاقه مع سيكريسيون غاستريك اللي قلنا بليكسوس سوميكو هو اللي كيتامر بهذا المفهوم. وعنده قضيه ثالثه ولا فونكسيون ثالثه مسؤول عليها هو l'absorption ديال لي نوتريمون ولا لي ميكرو نوتريمون على حسب لومبلاسمون فاش من جهه من التوب. دونك absorption دي نوتريمون. وهاد النوتريمون عاده هاد الميكرو نوتريمون كيتابسورباو في الديودينوم، هادي مهم نزيدها في الدماغ. دونك قلنا بلي ان سامباتيك كي ديموني، دونك غادي تجي تطبق هادي على هادي، يعني هادو دي فونكسيون. من غير هاد الطرف انايا جيت نشرح لكم صدق كاتبو، هادي ديال اوغمونت لي موفمون بيريستالتيك ديال باراسامباتيك. دونك فبالنسبه للسيستيم سامباتيك il diminue la mortalité gastrique. Il diminue aussi la sécrétion gastrique, كينقسم لي سيكريسيون هرمونال سيكريسيون انزيماتيك كينقص منهم، و كينقص من لابسوربسيون دي نوتريمون. بينما الباراسامباتيك كي اوغمونتي كي فافوريزي كي اكتيفي كي اكسيتي كي سيمولي، هاد السميات كاملين لي موتاليتي لا موتاليتي غاستريك، يعني كي اوغمونتي لي موفمون بيريستالتيك اللي هما لي كونتراكسيون ميسكولير، وكذلك كي اوغمونتي لنا لا سيكريسيون غاستريك اللي قلنا لي زورمون اتش سي ال، قلنا لي زونزيم، وكذلك كي اوغمونتي لابسوربسيون دي نوتريمون. هذه هي العلاقه التامه ما بين السيستيم نيرفو فيجيتاتيف ولا لينيرفاسيون اكسترانسيك و لينيرفاسيون انترانسيك. و بهذا الشيء كنظن غادي يكونوا سالينا لينيرفاسيون ديال التوب ديجيستيف. كنتمنى الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالضغط على لايك و دي كومونتير محفزين باش خليوني نكمل. فريمون هاد دي كومونتير هما اللي كيخليوني نكمل الشرح ديالكم ديال هاد لي كور. و ان شاء الله الا احتاجيتو شي سؤال باسيو لا باج انستغرام ديالي اللي غتلقاو اللين ديالها في الديسكريبسيون،
ولا الباج فيسبوك كذلك الا بغيتو تلقاو تما دي ريزومي دي زيكزام ايتترا. المهم نتمنى بلي فيديو فهمتوها مزيان. الا عندكم شي سؤال لي كومونتير كذلك، وفيديو اخر ان شاء الله.